أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. نشتا شکستا قدرت کے یہ واحد شریک نشتا تخالق مخلوقات پیدا کڑے برابر ہر صحیح ہر اس خیانات کے نشتا تم محتاج ہر بے زوال شق دائیں استغیر مل راکڑی ملزم راکڑی